شوفوا منو منور اربيل. يا هلا يا هلا. الحمد لله على السلامة. صار لك قد هنا؟ صار لي تقريبا اسبوع والله. اسبوع ولا ندري. كان عندي event صغير خلصناه مال ورايحين راجعين دبي ان شاء الله. شو وقت ترجع؟ ان شاء الله باكر طيارة ان شاء الله. باكر. إيه ما نلحق. لا عزايم لا صباح لا صباح شرقية. ما مشتاق لكم؟ والله كلش مشتاق، هذه بدايات وياكم. بس ما طيتنا علم من جيت للاسف، انا زعلانة عليك. اي والله لا احطكم علي. لا انا طيتني علم لا بكر لا الهند وكل شيء ما ندري. شفناك بالصدفة. مشتاق لك جدا جدا. ركز على الان. طبعا انطاني هذه الهدية، شكرا. موجود داخلها عطر مال الشعر وبودره مال الجسم. Happy birthday to you. عيد ميلاد اريج وسولي مفاجئة. Happy birthday to you. كل عام وانتم بخير ان شاء الله يا رب، العمر كله واشوفك هيك احسن الناس يا رب حبيبي. كل عام امين حبيبي. ربعات وقعدت هسه فقرة الهدايا، احلى فقرة. لا والله بس هي ما قبلت، يعني قالت لي جبتوا هديه والله. خلي اقول لكم شيء، طبعا دقوا علي انا جاي من السفر من الساعة 3 الظهر، لبسوني فد لبسه لا يدقون علي، لا ابد لا الحمد لله على السلامة. تقصدين ما في اباوع حساباتهم اقول ماني جيت حبيبتي والله رايحة انا عندي meeting عندي مدري شنو حبيبتي داس شعري ما تدري شعرها ما تدري الصالون ومن 10:30 بعدين انا ميست رحت اكلت. هاي اشياء من السوق ادري ايش تحبيهن. هيك كيك تشكيله من عندهم. يجنن. هذا شنو هذا؟ شيء مال شعر. لا صدق تجنن، كلش حلوة. كلش احب هاي السوالف. كنتي على هالسوالف انا عوميات. اموت على هاي. هذه سويجه مال ميك اب. الله حتى هذا حلو. ليش حلو؟ مو حلو بس والله ليش كلفتني نفسكم؟ ما بغيتك. لا والله يعني وعلى قدام الكاميرا. لا يعني شو الفستان حلو؟ طيب على حرف الجمر. Wow اعرف style ك، تحبين شو السوالف. والله حلو مو؟ ايه يموت بسيط حلو. حبيبي تستاهلين اكثر والله. لا والله زيادة بس انا ما حتى تبي. هاي اي قاعد. طبعا هيفاء وش مسوي لي؟ مسوي مفاجأة خطيرة من عشان والله عشان فاتحة لي أغاني. شكرا والله كلش فرحت كلش كلش. لازم أقص الكيكة هيجي وأتمنى أمنية. أول أمنية أتمنى نبقى سوية طول العمر، نتزوج نخلف نصير بيبيات سوية. وثاني أمنية هاي بقلبي. سنة حلوة يا جميل. اكو شمعة شمعة شوية باقي غلطة فيها. طبعا جايبين لي خطية هدايا ودعافيس كلش حلوة. هاي هدية هند، اموت على هاي السوالف. فرج اسنان كلها الوان، حياة وردية وبمبية، حتى باعوا دقيقة حتى الكفر هيجي وردي. هاي تخبل، انا اموت على هاي السوالف. وهاي ما السفر كلش اي عافية تفيدنا بالشغله مالتنا الجاية ما راح نقول لهم عليها. هاي مال السفر، هاي صدق تفيد. تفيد اي. هاي حتى اني انام واعوفكم انتم جوا طقطقوا الصور. وجايبت لي هالنوده. سبحان الله كله طلع عن pink. قلت لك انا هاي الصيفية حظش قاعد ويا ال pink. اي صح. لزمي خل اراوي لهم اياه يجنن. باكر لبسه شنو انا اكل؟ لبسه اخذ لي صوره. يخبل بعد نزاكي هيجي رقيق كلش. وهاي الهدية مال هيفاء، كلش حلو باللبس، كلش كلش كلش. هذا ويا حزام ابيض، حذاء فشي، حذاء يعني تلبسين ابيض، عن طلعت لك حذاء ابيض، ابيض لو وردي شفاف عندي هم، كلش حلو. ما اعرف للاسف. اول امنية اتمنى نبقى سويه ان شاء الله يا رب.